تعرف على موعد كلاسيكو ريال مدريد وبرشلونة في نهائي السوبر. تأهل الفريق الأول لكرة القدم بنادي برشلونة إلى نهائي السوبر الإسباني بعد الفوز على نظيره أوساسونا بنتيجة 2-0 ضمن منافسات الدور نصف النهائي من المسابقة المحلية، وذلك على ملعب الأول بارك. وتأهل برشلونة إلى هذه البطولة بصفته بطلا لبطولة الدوري الإسباني لكرة القدم رفقة أندية ريال مدريد، أتلتيكو مدريد، أوساسونا. وحقق ريال مدريد الفوز 5-3 على أتلتيكو مدريد بعد اللجوء للوقت الإضافي عقب نهاية الشوط الأول والثاني بالتعادل الإيجابي 3-3، ليتأهل الفريق الملكي للمباراة النهائية. ويواجه ريال مدريد في نهائي السوبر الإسباني يوم الأحد المقبل برشلونة بعدما حقق الفوز على أوساسونا في اللقاء الذي أقيم على ملعب الأول بارك. ومن المقرر أن يواجه برشلونة نظيره ريال مدريد في 10 من مساء الأحد المقبل في نهائي كأس السوبر الإسباني على ملعب الأول بارك. جدير بالذكر أن برشلونة حقق الفوز على نظيره ريال مدريد في آخر كلاسيكو جمعهما في نفس البطولة على ملعب الملك فهد في الرياض يناير الماضي 2023. عاجل: موقف بيلينغهام وفالفيردي من نهائي السوبر. كشفت تقارير صحفية اليوم عن موقف جود بيلينغهام وفيدي فالفيردي من خوض النهائي كأس السوبر الإسباني. وكان النادي الملكي قد تمكن من الفوز أمام نظيره أتلتيكو مدريد بخماسية مقابل هدفين في المباراة التي جمعت بينهما ضمن منافسات دور النصف نهائي السوبر الإسباني. ووفقا للمعلومات الواردة من صحيفة أرانشا رودريغيز، أن بيلينغهام، فالفيردي، رودريجو، مودريتش وكارفخال لا يعانون من الإصابة، لكن الأشواط الإضافية تسبب بإرهاق كبير لهم، وبالتالي فإنه بات من المتوقع مشاركة الرباع بشكل أساسي خلال نهائي السوبر الإسباني، حيث يعد قطعة أساسية في تشكيلة كارلو أنشيلوتي. الجدير بالذكر أن نادي العاصمة الإسبانية من المقرر أن يواجه الفائز من مباراة برشلونة وأوساسونا في المباراة النهائية. عاجل ورسميا: جوهرة ريال مدريد يرحل إلى نادي آخر في الليغا. رحل نجم الفريق الأول لكرة القدم بنادي ريال مدريد إلى نادي آخر في الليغا خلال فترة الانتقالات الشتوية الجارية. ويأتي نادي العاصمة الإسبانية في صدارة جدول ترتيب الدوري الإسباني برصيد 48 نقطة. ومن جهته فقد أعلن ألافيسو عن توقيعه الثاني خلال فترة الانتقالات الشتوية، وذلك بضم جولين جون جيريرو من ريال مدريد بشكل رسمي. ومن المقرر أن يحتفظ لوس بلانكوس بنسبة 50% من أي رسوم انتقال مستقبلية، بينما وقع جيريرو عقدا حتى عام 2025. ونشط اللاعب في أكاديمية ريال مدريد وغادر على سبيل الإعارة إلى أموريبيتا العام الماضي، حيث لعب 18 مباراة في الدرجة الثالثة. قرار ناري من ريال مدريد بشأن كيبا. اتخذ مسؤولو الفريق الأول لكرة القدم بنادي ريال مدريد تحت رئاسة فلورنتينو بيريز قرار ناري بشأن كيبا حارس مرمى الميرينجي، وذلك وفقا لما ذكرته تقارير صحفية اليوم. وكان نادي العاصمة الإسبانية قد تعاقد مع الحارس خلال الميركاتو الصيفي الماضي على سبيل الإعارة من تشيلسي عقب إصابة تيبوا كورتوا. ووفقا للمعلومات الواردة من صحيف ماركا الإسبانية بأن هناك سبب جديد يعقد صفقة تعاقد ريال مدريد مع كيبا بشكل نهائي. وأشار المصدر أن السبب في ذلك تراجع أسهم لصالح أندري لونين الذي سيكون الحارس البديل لتيبو كورتوا في الموسم المقبل. يذكر أن الأمر الثاني يخص راتب الحارس الإسباني المرتفع، والذي لا يريد الميرينجي دفعه، ما يجعله يعيده من جديد إلى النادي اللندني. يوريز يعلن تعاقد ريال مدريد مع مبابي بطريقته الخاصة في الرياض. فتح فلورنتينو بيريز رئيس نادي ريال مدريد الإسباني الباب أمام إمكانية تعاقد فريقه خلال الفترة الحالية مع كيليان مبابي مهاجم باريس سان جيرمان الفرنسي، مع دخول اللاعب الفترة الحرة في عقده. ويحق لمبابي خلال شهر يناير التوقيع لأي فريق في صفقة انتقال حر، خاصة أنه يدخل الفترة الحرة في عقده بحسب قوانين الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا. ويرتبط مبابي بشكل كبير بالانتقال إلى صفوف ريال مدريد بعد نهاية تعاقده في صيف 2024 مع نهاية تعاقده مع باريس سان جيرمان في صفقة انتقال حر. ووجه أحد المشجعين في ملعب الأول بارك رسالة لفلورنتينو بيريز رئيس ريال مدريد مطالبا إياه بالتعاقد مع كيليان مبابي مهاجم باريس سان جيرمان، قائلا: الفريق في حاجة لخدمة مبابي. ورد رئيس ريال مدريد على سؤال المشجع قائلا له: اتفق معك بشدة. الجدير بالذكر أن ريال مدريد هذه المرة لن يكتفي بالتواصل مع مبابي والحصول على كلمة نعم منه فقط، بل يريد أن يصبح الأمر رسميا. ريال مدريد يتلقى خبرا سعيدا من الدوري الإيطالي. تلقى الفريق الأول لكرة القدم بنادي ريال مدريد تحت رئاسة خوان لابورتا خبرا سعيدا من الدوري الإيطالي،
وذلك وفقا لما ذكرت تقارير صحفية اليوم. ويتعزز النادي الكتالوني في المركز الثالث من ترتيب الدوري الإسباني برصيد 48 نقطة وبفارق 7 نقاط عن البرسا. ووفقا للمعلومات الواردة من صحيفة ريليفو الإسبانية أن انفجار موهبة أليكس خيمينيز المعار إلى ميلان يعد خبرا جيدا بالنسبة لريال مدريد. وكان اللاعب انضم لصفوف النادي الإيطالي خلال فترة الانتقالات الصيفية الماضية مع خيار الشراء. يذكر أن نادي العاصمة الإسبانية يخطط لتفعيل بند إعادة شراء اللاعب عقب تألقه مع الروسونيري خلال الفترة الماضية. يصعد أتلتيكو بخماسية ويتأهل لنهائي كأس السوبر قلب نادي ريال مدريد تأخره أمام أتلتيكو مدريد إلى فوز قاتلا بنتيجة 5-3 في مباراة الديربي التي أقيمت مساء اليوم الأربعاء على ملعب الأول بارك في نصف نهائي كأس السوبر الإسباني 2024 بالمملكة العربية السعودية. دخل ريال مدريد المباراة بتشكيلة تضم كيبا أريزابالاجا، كارفاغال، روديجر، ناتشو، فيرلاند ميندي، تشواميني، فالفيردي، مودريتش، بيلينغهام، رودريجو جويس، فينيسيوس جونيور. بينما ضمت تشكيلة أتلتيكو مدريد يان أوبلاك، سافيتش، خيمينيز، هيرموسو، لورينتي، ديبول، كوكي، نوغويز، موراتا، غريزمان، لينو. جاءت المباراة جيدة المستوى مثيرة في أغلب فتراتها تبادل خلالها الفريقين السيطرة على مجريات الأمور. انتهى بالتعادل الإيجابي 2-2. سجل للنادي الملكي أنطونيو روديجر بالدقيقة 20 وفيرلاند ميندي في الدقيقة 30، بينما سجل لصالح أتلتيكو ماريو هيرموسو بالدقيقة 7 وأنطوان غريزمان في الدقيقة 39. ماذا قال فينيسيوس جونيور لألبيرولا روخاس بعد الهدف الثالث لأتلتيكو مدريد؟ رصد الإعلام الإسباني الكلمات التي قالها فينيسيوس جونيور لألبيرولا روخاس حكم نصف نهائي السوبر بعد الهدف الثالث لأتلتيكو مدريد. قال فينيسيوس: دائما نفس الشيء، دائما كذلك معترضا على أداء روخاس التحكيمي، خاصة مع وجود حالة من التحفظ على اختياره لتلك المهمة في ظل أخطائه السابقة في مباريات الريال. الجماهير السعودية تثأر من كروس في الديربي، ثأرت الجماهير السعودية من الألماني توني كروس لاعب خط وسط ريال مدريد خلال لقاء أتلتيكو مدريد ضمن منافسات الدور نصف النهائي لكأس السوبر الإسباني. يواجه فريق ريال مدريد غريمه وجار أتلتيكو مدريد في مباراة الديربي المقامة حاليا على ملعب الأول بارك في نصف نهائي كأس السوبر الإسباني 2024 بالمملكة العربية السعودية. لم يتواجد توني كروس في التشكيلة الأساسية، لكنه شارك بدلا من النجم الكرواتي لوكا مودريتش في الدقيقة 67 من عمر المباراة. واستقبلت الجماهير السعودية الحاضرة في ملعب الأول بارك كروس بالصافرات والاستهجان. بحسب الصحفي الإسباني خوسيه فيليكس دياز، فإن صافرات الاستهجان من الجماهير ضد كروس سببها الرئيسي انتقاده للاعبين الذين انتقلوا إلى دوري روشن السعودي.